الفقر. الفقر شر مصائب الإنسان، يكسو حياة الناس بالأحزان. الفقر شر مصائب الإنسان، يكسو حياة الناس بالأحزان. ذئب المكارم والفضائل والتقى والحب والإخلاص والإحسان. بئر المصائب والتعاسة والجوى والحقد والإجرام والشنآن. الفقر في بيته يتقاتل الأخوان، والأمهات يضقن بالولدان، والوالد المسكين يفني عمره كدا لقتل الجوع بالصبيان. وترى الصحابة لأجل دينار بدا يتصارعون تصارع الثيران. وترى الصحابة لأجل دينار بدا يتصارعون تصارع الثيران. فالكل يسعى للهروب من الذي إيلامه كحرارة النيران. الفقر في ظله يجد الأبي حياته سجنا كئيبا راسخ الجدران. يهوى الممات ليستريح من الشقى، ويقول إن القبر خير مكان. كم غادت الحسناء باعت نفسها لما كواها الفقر بالحرمان. الجوع عذبها وأنحل جسمها، والعري سلمها إلى العصيان. يلهو اللئام بجسمها وكأنها ظبي هوى في قبضة الزبان. لو أنها ذاقت أقل حقوقها ما استسلمت لمصايد الشيطان. الفقر كم عالم أفنى الليالي جامعا للعلم كي يرقى إلى الرضوان. باع الضمير لحاكم مستكبر متأولا ما ليس في القرآن. قد صار ذيلا للطغاة وتابعا لما كساه الفقر بالإذعان. لو أنه قطف الحقوق بعزة ما كان صوتا في يد الطغيان. الفقر كم شاعر ملأ البيان لسانه، كلماته حجمت عن الآذان. قد أودعوا سجن الخمول قريضه، والفقر للإنسان كالسجان. قد عاش يسبح في العذاب وفي الأسى، وتكفن النداء من النسيان. الفقر كم من زكي صار لصا مجرما لما رأى ظلما بكل مكان. أكل المذلة والشقاء بفقره، والظلم قد غذاه بالأطغان. فغدا كحوت جائع لما رأى أن النعيم لزمرة الحيتان. الفقر كم من مريض عاش في أوجاعه، أناته تجري بغير عنان. ودواؤه يدعوه أقبل مسرعا، إني خلقت لراحة الأبدان. فيجيبه شوقي إليك محرق يحتل كل جوارحي وكياني. لكنني بالفقر صرت مقيدا، أرمو إليك بلهفة وحنان. الفقر وشباب قوم لم يذوقوا لذة للعيش مثل بقية الشبان. جمعوا العلوم مثابرين تطلعا لمعيشة بكرامة وأمان. وجدوا الأماني الحسان تبخر، حظ الفقير معيشة بهوان. يئسوا من العيش الكريم فصارعوا للموت بعد الضيم والفزلان. ما للفقير كرامة في دولة الظلم فيها راسخ البنيان. بالظلم يزداد الفقير توجعا، وتعيش فيه مخالب الأشجان.
بالظلم يزداد الفقير توجعا وتعيش فيه مخالب الأشجار.